السلام عليكم. وسام بوسري، عضو المكتب المسير ديال غرفة الصيد البحري الأطلسية الوسطى. اليوم دازت عندنا الدورة العادية ديال الغرفة، مجموعة ديال النقاط اللي هي محورية اللي طرقنا لها. من الأمور اللي كنعتبروها أساسية هي أولا توحيد ديال الدفتر البحري، اللي يولي البحار عنده حرية ديال تنقل بين الأصناف ديال الصيد اللي كاينه، من التقليدي للساحلي لاعالي البحار والعكس صحيح، باش يكون واحد الدمج ديال الناس ديال الناس اللي تيخدموا في قطاعات اللي كيشملها مثلا توقف او راحه بيولوجيه او ظروف مناخيه، يعني يقدروا يشتغلوا ويسدوا الخصاص في قطاعات اخرى. وكذلك في اطار ديال الرقمنه كنتمنوا يكون واحد السلاسه وواحد التسريع في التعامل مع تبسيط المساطير الاداريه بالنسبه للبحار، اللي يقدر يحصل على الوثائق ديالو سواء كان كيشتغل في الداخله او في اكادير او في طنطان او في اي مدينه، يقدر يكون عنده لاكسي الوثائق ديالو والسجلات ديالو والمسائل ديالو بواحد الطريقه اللي هي سلسه ومبسطه. بين نقاط اخرين عاوتاني هو التفعيل ديال الامور ديال السلامه اللي ديجا كانت خرجت في قرار رقم 4 2021 فيما يخص الصدريات ديال السلامه، وكذلك العوامات او لي رادو سوفتاج. تنتمناو يعني سميتو يتم الادماج ديالهم في الدعم الموجه للمراكب، يعني من اجل الزياده في ظروف العمل وظروف السلامه على دار هذه السفن، وكذلك تكون ملائمه لا من حيث الجوده ولا من حيث التكلفه، لان تكون اكسيسيبل خصوصا في الظرفيه الراهنه اللي كتعرف ارتفاع مهول التكاليف ديال رحلات الصيد وكذلك الغازوال وسميتهم، لان الامور ولات كتشكل واحد العبء كبير على المجهزين وعلى الاطقم. وكذلك النقط هذه يعني خاص الادماج ديالها في عصرنه الاساطيل ديال الصيد الساحلي، وباش نمروا لواحد المجموعه ديال السفن اللي هي جديده وفولاذيه وكتستجب لهذه المعايير، منها كتوفر ظروف عمل ملائمه ومناسبه بشكل يومي، وكذلك كتوفر الولوج لهذه الاليات ديال السلامه والاستعمال ديالها بالشكل المناسب وفي الوقت المناسب في حاله حوادث لا قدر الله. وشكرا.